هاي بدا نهاية سيحان، هاي نهاية سيحان الحسينية. هاي الحسينية. هاي الحسينية. هنا الصيد. هاي انتهى سيحان من هنا. الصيد هنا بهذا. انتهى سيحان، هاي من هنا بدأت القطعة. هاي القطعة، هاي من هنا راح تبدي القطعة البوكشة. هذا ياسر قبل يصيد هنا، هذا المخفر. نعم، هذا المخفر وهذا البيت الكويت القديم. وذاك بيت ذيك بوكشة رعد المعيدي. نعم، ذيك قدام. قاعد بيها كانوا قاعدين السمران. هاي قديم الحكي. هاي القطعة اخوان، هاي من هنا بدت القطعة البوكشة. وهذا البيت الكويتي. هنا انا قضيت الزوج البلابي. هاي المدن الإيرانية، هاي المدن الإيرانية مقابلنا. هاي القطعة، هاي كلها القطعة. الزوج صدتين هنا، هنا بالبوشة، هذا المكان. هاي اللي قاعدة مسيجة. اليوم على عين داوود، ان شاء الله الله يرزقنا. وين الله يرزقك؟ كل شيء ماكو. هاي البوكشة مال رعد المعادي. هاي البوكشة مال رعد المعادي. هاي كلها القطعة. وان هذا النخل نفسيته، والوضع نفسيته، والزراعة نفسيتها، والأنهر نفسيتها ما متغيرة من ذاك الزمن لهذا الزمن. قلت البلابيل، اي بس بلابيل موجودة، لكن مو بذاك العدد اللي الناس تظنه هواي. وهاي الوضعية مال القطعة من ذاك الوقت لهذا الوقت. هاي أشجار بيها، مجرد بس صار بيوت ترى، بس صارت بيها قليلة بيوت، ما بيها بيوت واجد. ما بيها بيوت. هاي البوكشة مال طور البوكشة، ظلت ورانا البوكشة مال رعد. طور البوكشة كان ما بيها فارغ، ما بيها بيت. نعم. بنى بيها بيت. هاي طور البوكشة، هاي المسافة. نعم. عن المدرج هاي. ان شاء الله راح نبدا بالمدرج. هاي كلها القطعة، هاي كلها القطعة، كلها القطعة هاي. وهسه راح نوصل للمدرج ونوثق لكم المدرج والاشجار والخضار اللي بالمدرج. طبعا اكو غابات ورا، يعني غابات عملاقة ورا. هذا بدأت القطع المدرج. أجمل منطقة وأرقى منطقة بها خضار وبيها يعني منطقة كمنطقة جميلة وسياحية هي القطعة. لأن بها غابات. وهاي المخافر، شوفوا هاي المخافر المقابلي، هاي الأبراج، هاي الحدود الإيرانية اللي عن الشط. هسه من راح تحول الشاهينيه كلها. هسه هذا مقابلنا هاي القطعة المدرج، هذا اللي ورانا هسه البيت الولد قلت لك عليه. نعم علاوي. هاي قاع ابو سير وهاي الشاهينيه من هنا ترى شاهينيه غابات ما تقدر تطب هنا. نعم. هاي مقابلنا هسه. هاي الشاهينيه. هسه نوع حجي داود. بالفرة جزيرة الشاهينيه. هاي هذا المخفر. من هناك تحول شاهينيه. هاي من بعد كلها غابات ما تنطب. اي تخوف من هناك. نعم، باولها هاي الخضار. احنا نطب من يم سيد سهل. تحياتنا للجميع، وهذا توثيق بسيط برفقة اخوي الصياد رائد ابو محمد واخوي سعد ابو جنات، ربي يحفظ الجميع ان شاء الله.